تقول لي مثلا دياز، نقول لك oui، ريال مدريد. جات. ولكن دابا ملي تقول لي انا ما كاينش دياز موعد وتقول لي حارس كيجي يبغي يلعب، وراه حارس ديما غيجي يبغي يلعب. علاش هادو اللي غيجيو ما يبغيوش يلعبوا؟ حارس راه ديما عنده طموح انه يجي يبغي يلعب، ومن ال blessure ورجع fort. كاين اللي ما يقدر ما يرجعش كاع، ها هو رجع fort. هذا c'est le deuxième meilleur passeur في الدوري الفرنسي. الاولاني عنده خمسة وهو عنده اربعة ديال les passes décisives، toujours في ال top niveau مع مارسي. ما عرفتش، وهو في المنتخب اللي كان فيه مع رونار، اللي كان فيه اسماء، ده احسن في اول مشاركه. مع ايران. ما شاركناش مع من 98 ل 2018، في اول ماتش خدا احسن لاعب. واش هذا خداها فابور؟ عطاوها لي في كاس العالم فابور. جينا من بعد ما لقيناش حتى في التشكيله، ما كاينش. لا. فهمتي؟ donc ملي كنتكلم على هذا اللاعب. شوف، حنا شوف الاختيارات ديال وليد نحترمها. معطيات، فاش تعطيني معطى. ما وراه خصك تعطيني، خصك تقنعني باش نحترم الاختيارات ديالك. انت ما قانعنيش وباغيني نحترم الاختيارات.